شتوارا مع الاخوان يعني نكوار خو ازيد من عامين دوزيين ذي هنديت نغنغان الحبيبه والجاهده 2021 انا قيم ذا يصبر يضبيب وما يحز في النفس تو ذي الاستعمار تو غنغضب بذا ذي سبيطار مزغنغان تو غادي جميع التخصصات قسم الولادات وغادي جميع التخصصات ورخو ذي ثندينت حضاريه دكو 2021 اضبيب وغنخشاه ذي ثنديت مزغنغان اضبيب وغنخشاه نكسي الفكره مجموعه من الشباب مزغنغان يعني توقيعات نكيج العرائض فرقاج الاقبال ضم قرن السكينه مزغنغان ازيد من 2000 توقيعي غنغذي العرائض النير ديس رجالا ونساء يعني فرقاج الاقبال ضم قرن والحمد لله من ينساخس الشباب مزغنغان يحفظ الله سبحانه وتعالى الشيء من يقن كيسن حضاريين يعني سر قانون سجن الاحتجاج حضاري سلمي راقي جدا يعني القاج الاقبال عظيم جدا نشي نتناشد السيد العامل المحترم لهندية النظر هذيك التدخل العاجل دي منايا نتناشد وزير الصحة هذيك التدخل دي منايا الحق نغي خولا ناخذ الدستور المغربي منايا يوشا ناخذ القانون منايا يوشا ناخذ الدولة العزيزة والحبيبة انه الصحة غنختيري زيد تخويل الدستور يزيد ناخذ يوشا الدستور غنغيجن المطلب هو المطلب مين يعني وضوح الشمس المطلب انه سبيطار مزغنغان المركز الصحي الحضاري المستوى واحد أزغنغان النظر بدون طبيب ما يفاق زي عامين هذا وزين لا يعقل مدينة أمشنا وأزغنغان المجاهدة والعزيزة والحبيبة أزيد زي عامين دوزين قد قواغا 3 سنين مبرايا ضبيب وعدد السكان تنذيت مزغنغان أزيد من 40 ألف نسبة تقريبا يعني تخص المناطق المجاورة بني سيدة الجبل بني سيدة اللوطة جماعة إكسان جماعة بني بويفرو لذا لا يعقل يا المندوبة إقليم من النظر لا يعقل المدينة من المركز الصحي 2 ومزغنغان ذونين العمال بدون طبيب رخو المدة قد قارغة 3 سنين يوذان ما تحسب يوذان واش الإنسان كتحسبوه إنسان ولا حيوان راه الحيوان في الدول المتقدمة الحيوان عنده الطبيب الحيوان الكلب حاشاكم غاص ضبيب أقزين غاص ضبيب ولا يعقل الإنسان 2021 بدون طبيب اللهم إن هذا منكر اللهم إن هذا منكر ونهار نتفاجأ أنه يجي الشرط يجي تنقيت زيد تخويل الدستور إذا نغيوكش 16 يجي تنقيت وغناخذ تجي الزايس اللي هي الصحة أكثر من كل شيء هي الصحة وغناخذ تجي تسنديد الامهات النغ الاخوات النغ الوالدين النغ الاهل النغ تسند غانغ تسنداني تا غالوبيتال واتيفنداني تا راديج يعني الشي الناس زويض بيبي رسمي دي سبيطار مزغنغان هذه رسمي هذه سبيطار مزغنغان نشين ابناء السكينه نشين خوان تسقالي شيخ منايا ارغان تفاض بيبداني تا رسمي ويا مش سن سبيطار يوزد اونفاس القصر الملكي دي هنديت مزغنغان يوز اونفاس القصر الملكي والله العظيم الى خميدي حتى الزياره الملكيه ذانيتا غنديت مزغنغان يتغيما لوبيتال 24 ساعه وتيديس جميع الطاقم الطبيه ديالنا كلشي مجهز ان فوا غادي راح الملك يتنجمع منايني الثمانين ويتيري قاع ونزرطها نسقع وخو كمرن تيتقع حد انت يتقع انه رخو بيبو غنغي تجيش ذانيتا انا حغناو انا القروي انا حقيح الجمان بني سيدة الجبل بني سيدة اللوضة انت فغاسني ذبيبا تنديت مزغنغان مدينة حضارية بدون يضبيب تيتيقوا تكسبوا المنطق بدون يضبيب ولهذا نقال المسؤولين يغانغذي هنديت مزغنغان اكن تدخل اطراف عن خمنايا اطراف عن خمنايا الدورة خمنايا غانغيري وضبيب النغدي سبيطار مزغنغان هذه رسميه هذه سيري قسم الولاده هذه سيري جميع التخصصات ان شاء الله تعالى ما غنلاقى الشين نستحق الشين دي مغربيين نستحق غنغيري مستوصف ذاني تاع قسم الولاده ديس مستعجلات وزيد عليها انا ازمي نلقاو فارماسياتي غنغذي هنديت مزغنغان بيرمانوس والو مع العلم انه يعني ديجن قانوني تبقيت العامل ديجن المسطري تبقيت العامل ذي الحراسه اتقيم يعني شرعا وقانونا اتقيم فارماسي 24 ساعه 24 ساعه احمد تاندي انت يرحموا هذه المدينه احمد فلايض بيب الفارماسيه قبل هذا مي تقصص غمس السجيل غادي يازو فارماسيه احجاره مزيان الجات الصابين غادي اسقع تمس ديازو فارماسيه
فهم غاسيري الجاني تازون تارو واتف 7 كيلومتر ضروري 7 كيلومتر هو غير النضوه يعني الشيء غنرتبوا الاولويات المستعجلات ذاني تدين نوزغنغان. اللهم انا ظهر المنكر وحسبنا الله ونعم الوكيل. حنايا مجموعه من الشباب نتاع ازغنغان هزوا واحد المبادره كينيج المبادره طيبه يخونا نخت الدستور ومن حقنا نترافع باش غنغيري وضبيب زغنغان نلقى مجموعه من الشباب وزغنغان كينيج العريضه نكسيد دايس توقيعات يعني من جميع مختلف يعني الشرائح غنغيتجان زغنغان الفاعليات المجتمع المدني ولا المنتخبون لا المسؤولين والو شاركن دي العريضيه وان شاء الله العريضيه اتكش ثمار الناس وسنقاشا اخويا جابر. هناك تسمى ذي نيشان رهات قناشه دياس مثلا اضبيب زي سطولاسا غوز غنغان لا يعقل يعني دياس وضبيب زير كامبوس نقا زي القراوي غير المجال الحضاري على من تكذبون ويختحشم ويختحشم الله يجازيكم بخير ويختحشم هادي ياس بنادم اضبيب زي سبيطار نسطولاسا هذه نوذانيتي سيمانه نشي نرفضوا هذا بتاتا نرفضيه بتاتا نشي نلقى نطلب ونترفع يعني نغم المطلب قاباين المطلب وهو غنغير اذا يضبيب نيغ 2 نيغ 3 ضبيبا على دار 24 ساعه على دار عام امني غتقيم اخويا جابر ونوزوشا غادي يعني اضبيب زير كامبو غوزغن غاني تجان تنذيت غادي يسوني زير كامبو لا يعقل. لذا الكريجن النداء يوازي الصحه ديال المغرب السكريجن النداء عامل اقليم الناظور يحفظ الله تعالى السكريجن النداء يعني غيجن الطلب المندوبه الصحه ذي اقليم النظار اسيني لا يعقل لا عقليا ولا منطقيا وغنغي تيري شاي ذا ضبيب ازيد رخو زي عامين دوزين هي 40,000 مناسمه تقريبا ثاني تغسل القرى المجاوره يدين نظني وزغنغان لذا نقارهم الله يجازيكم بخير. نشين نعزو الحق النغ نشين نعزو ذا صغاث النغ ودقا خولا ناخذ الدستور ومحقنا التطبيب ومحقنا الصحه ما نستحقش نشي كابناء السكينه وما نستحقش نشي كمواطنين مغاربه وما نستحقش منايا يخصوا تولي منايا قام اللعيب والعار نسيور خمانايا و 2021 من اللعيب والعار 2021 انسيور خمانايا والله العظيم لاعب والعقل نتسحق عالم مع ميكرو امام الراي العام امام الملأ انسيور خمانايا و 2021 انسيور الطبيب و 2021 من اللعيب والعار منايا غنغيري يا صاحبي. ولهذا نناشد ونجدد النداء الى جميع المسؤولين في مدينه الناظور والبرلمانيين في مدينه الناظور ومسؤولين في مدينه الزغنغان ان يترافعوا عن هذه القضيه. نشي ناس زويا ضبيب هذه فيك سيدي هنديت مزغنغان ناس زويا ضبيب بروفيسور هذه هنديت مزغنغان وناس بوستاجورات وين ضبيب زي النواحي وين تيداني تيخدم وقتوها الضبيب موقتوها نشي ناس زبويا ضبيب موقت نشي الحياه تكمل تروح للموقت. ولهذا نشي نقارو مشي كابناء السكينه مانا يلقاو خاص نسقاريشه ارغنا في فارماسيا بيرمانوس تخدم سجيت 24 ساعه 24 ساعه ارغنا في سبيطار نغتسن الوالدين نغلق العلاج دانيتا الضبيب رسمي ديال المستوصف ومزغنغان اقوم السبيطار الاستعمار ما مش تغيب نادي الاستعمار 2918 تغادى السبيطار ديال جميع التخصصات وتغادى حتى لي شومبر تغادى سنين لشومبر باش يجي لي شومبر انت مغارين يجي لي شومبر للرجال ناين لي شومبر خاص للنساء خاص للرجال وكل شامبري ذا 8 قامات 8 ناموسيه ديال كل شامبري نهار 2021 وغنغوالو مين يبدرن مين ما نتقدم ما نتعقب غادفه نخزار خوشي مين يبدرن ما ذا الوقت يبدرن ما التكنولوجيا يبدرن. ولهذا الاخوان نطالب مسؤولين جامعه ازغنغان ونطالب سيد العامل المحترم ونطالب مدير مندوب الصحه باقليم الناظور ونطالب وزير الصحه في التدخل وفتح تحقيق في هذه القضيه. نشير كابناء المغاربه كابناء السكينه نريد طبيب في مدينه زغنغان ومن حقنا اتصل حوايج. لذا ذوذ النداء النغاث وما تجابير ذوذ المطلب النغ قال المطلب ماشي صعيب 2021 قوايق سي حشا المطلب يظهر يعني ديال الزوض بيب ذاك زغنغان وافقت ونازو بوش نحاش النغل نازو الضبيب ديال المدينه النغل العزيزه والحبيبه قاتو تضبيب ذاني تي اخويا جابر تولي المركز الصحي يعني ذي العهد يعني قديم الزمان
ذي العهد الاستعمار تغادس قسم الولاده تغادس سنان الاقسام في مغارين الشومبر مغارين ديار يزن تغادي صار راديو نقدمان ذي دقاقهم ذي يعني ذي العهد اسبانيو وما بالك رخوك 2020 بدون طبيب اقوم هاسبيتا يماسي كوضبي هاسبيتا راق قياض بيبو هذا سيجي شاغا داخل خش سميس مزغنغا يخسر راح غار النظام باش تداو هذا منها غفيله هذا منها غفيله باش يتسمى ذا يزاوض بيب يوم راه غاري شويه تنعاشين قادر راح غشا كنيني كاني غشا ضبيب امو ذي برا الخاص يوم راه غاريشا إنا لله وإنا إليه راجعون.